لاباس عليكم بخير. عرفت راسي تعطلت بزاف باش نحط هاد الفيديو هادي، راه كلشي على عيني يكون سور انستغرام، راه والله ما ساليت. وكل مره كنبغي نصور كتخرج لي شي حاجه كنقول غدا غنصور وما ساليتش. anyway على فوالا هاد الفيديو كيف ما عرفتوا راه البارت 3 ديال كل ما كيخص لي زاداك، وكانت بيان سور الطلب ديالكم. كنت قلت لكم غندير فيها دي كيسيون اللي غتسولوني في لي كومونتير اللي ما جو بونس ما كنت جاوبت عليهم في لي فيديو اللي درت قبل، ولا بقى عندكم شي استفسار عليهم. الوغ جمعتهم كاملين وحطيتهم قدامي هكذا نجاوبكم عليهم واحد بواحد. اول سؤال غنجاوب عليه اللي كان جاني بزاف قبل ما ندوي على لي زاداك، كان جاني سؤال على الشعبه اللي كنت انا دايره في الباك. انا في السيزيام بعدا كنت دايره سيونس مات، وفي الباك درت سيونس فيزيك بي سي، وصافي من الباك درت لي زاداك. هاد لا كيسيون كانت جاتني بزاف وفوالا قلت نجاوبكم عليها. وما بين الاسئله اللي جاوني على المشهد المسرحي اللي كيتلعب في ليطاب الثانيه ولا ما في الثالثه، قلتوا لي كيفاش كيكون شنو خصنا بالضبط. هو مشهد تقدروا تلعبوه اما مونولوج يعني سولو بوحدكم، اما يكون شي مشهد مكون من ان ديالوج يعني مشهد فيه ثنائيات ولا ثلاثيات. عندكم الاختيار. ملي جيتو عليا انا كنفضل احسن حاجه مونولوج، هكذا تكونوا ليبر في الجو ديالكم وحرين، ما يوقعش لكم تصدقوا تخربقوا ما بين لي ديالوج نتا وشي واحد. من الاحسن تكون المونولوج، والاكثريه كيعزل المونولوج. ونيت كنتو سولتوني بزاف بروبوزي علينا شي حاجه، انا ما عرفتش على كيفاش، على حسب نتوما شنو كتميلوا ليه اكثر. كاينين بزاف ديال لي مونولوج، كاين اونتيغون ديال بيرتول بريشت ماشي ديال جان انوي، كاين لافار دو موليير، ارباغون. صراحه انا كنعرفهم بالفرنسي حيت كيف كنت قلت لكم ملي كنت قبل لي ضاك كنت كندير كونسيرفاتوار، كنت كندير تياتر بالفرنسي، يعني المشاهد المسرحيه عارفاهم بالفرنسي. تقدروا تقلبوا عليهم بالعربيه وتقدروا كاع ديروا حتى بالدارجه الا بغيتو. يعني المشاهد المسرحيه عندكم اختيار حر، غير هو خدموه مزيان حيت بالنسبه للشعبه ديال التشخيص، حيت هو اللي كيشوفوا فيه الموهبه ديالكم. السؤال الاخر اللي كان جاني على ود لا نوت ديال ريجيونال واش مهمه. كيف ما كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل، لا نوت لا ديال ريجيونال لا ديال الباك ما مهمه. اكثر ما هو المهم هو الكونكور، كيفاش غدوزو الكونكور، وتنقيت اللي غنقطوكم على ود الكونكور. جاني واحد السؤال اخر على هذا المشهد المسرحي اللي كنت قلت لكم شحال المده ديالو. المده ديالو 5 ديال الدقائق، ما خصكمش تفوتوها. مي راه يقدروا يحبسوكم قبل ولا من بعد، الوغ ما تخلعوش. كنقول لكم هادشي انا رمي دوزت الكونكور كاع ما لقيت لي يقول لي هادشي، كنت غادا كنكتشف داكشي. قالوا لي اخر اجل ديال الكونكور، هذا السؤال كانت تسولني بزاف. اخر اجل هو لو 23 جويي، يعني ما بقاش بزاف، وقيلا السيمانه الماجيه غادي يكون اخر اجل، ولا هنا 10 ايام. الوغ فوالا لو 23 جويي كتبان لكم هنا بالاحمر هكذا، تعقلوا عليها. هو اخر اجل باش تسجلوا عبر الموقع ديال لي زاداك. كنتو سولتوني على واش نقدروا نبدلوا الشعبه لا عمرنا شي شعبه اخرى ولا نبداو القرايه. صراحه هذا السؤال ما عنديش عليه جواب واضح. انا اللي عارفه كي دوزنا حنا كان بامكانك تقلب الشعبه حيت كنا ترون كومان. دابا ما عرفتش واش ممكن مي تقدروا ملي دفعتوا ملي تمشيو تحطوا الدوسي تسولوا على هذه القضيه باش قبل ما دوزوا الكونكور تمشيو دوزوا نيشان في الشعبه اللي بغيتوا. جاني واحد السؤال اللي ضحكني، واش كاين شي شعبه ما فيهاش ترجمه بالفرنسيه؟ لا، كاع الكونكور كاع الشعب اللي كدوزو كيكون عندكم ترجمه من الفرنسيه للعربيه ولا من العربيه للفرنسيه، صافي دير اللغه الفرنسيه ضروريه. ومن غير انه من غير الكونكور حتى ان شاء الله تقبلتوا وقريتوا، راه كاينين شي مواد كنقراوهم باللغه الفرنسيه، كاين مواد باللغه العربيه وكاين المواد باللغه الفرنسيه، وكنقراو حتى الامازيغيه اضافه. اذا اللغه الفرنسيه ضروريه شيئا ما. اللي عنده ضعف فيها ولا شي حاجه غير يحاول يخدم عليها، وحاول غير في هذه العطله هذه قبل ما ندوزو الكونكور تقراو شويه، تعودوا راسكم عليها شويه هكذا، ما تديرش لكم ما تكونش زعما هي المشكل. كان جاني واحد السؤال اخر ديال من بعد هاد 4 سنين اللي كتقراو واش كتخدم نيشان ولا شنو كدير. نورمالمون 4 سنين ملي كتقراها، ملي كتدير بحث تخرج وكتخرج داك كتشد لو ديبلوم ديالك اللي كيعادل ليسانس. ما كاي دومين راه ملي كتشد لو ديبلوم كيكون عندك حريه الاختيار، اما تكمل القرايه صافي دير تكمل الماستر والدكتوراه ديالك في شعبه محدده اللي انت كتعزلها، يا اما كتخدم نيشان كتبقى حريه شخصيه ديك الساعات.
وبالنسبه للخدمه واش هما اللي كيقلبوا لكم عليها ولا نتوما؟ بيان سور راه انت اللي غتقلب على الخدمه، وانت اللي المغرب واش كاين شي حد كيقلب لك على خدمتك في شي شعبه اخرى، راه انت اللي كتقلب على الخدمه في شي دومين اخر زعما. كاين امتى غيتحل لوكال جديد المعهد؟ الصراحه ما عرفتش، اللي كنت قلت لكم هو كاين في العكاري، ما عرفناش امتى غيتحل امتى غيدشن، باقي ما عندي حتى شي فكره. كون كانت شي حاجه راه علمونا بها، مي اون شاء الله تكون عندي شي حاجه ونعرف راه غادي نعلمكم بها بيان سور في انستغرام. جاني واحد السؤال اخر ديال واش كاينه تراديكسيون عرب انجلي؟ لا ما كايناش. باغ كونطخ كو لونجلي كنا كنقراو، تقدروا تقراوها كماده، تقدروا، ما عرفتش واش باقي كتقرا ولا لا، مي تقدروا تقراوها كماده. فوالا هادو هما الاسئله اللي كانوا جاوني ومنهم بزاف واللي بانوا لي امبورطونط واللي كان جو بونس اما نسيت ما طرقتش لهم في الفيديو اللي قبل. الا كان باقي عندكم شي سؤال اخر ما لقيتوش في الفيديو الاولى ولا الثانيه ولا هاد الثالثه هادي، تقدروا تدخلوا الانستغرام، كاينه واحد لاباس نتاع بي دي او، سولوهم راه هما غيجاوبوكم على الاسئله اللي كيخصوا لي زاداك. وكان جاني واحد السؤال اخر اللي ما عندوش علاقه بزاداك، جاني مع الدراري صغار 14 12 13 14 15، ولا مع عند شي امهات كيسولوني انا بناتي صغار وباغيين يديروا هذا الدومين هذا كيفاش يقدروا يدخلوا لي زاداك. لي زاداك كيف كنت قلت لكم هي مؤسسه عليا، صافي دير كتقراها مور الباك. اذا البنات اللي صغار قل من 18 عام ولا باقي ما عندهمش الباك وبغاو يسون انتريسي زعما بهذا الدومين وباغيين يقراوه، تقدروا تمشيو تشوفوا كونسيرفاتوار اللي قريب لكم للدار ولا قريب لكم في المدينه اللي نتوما فيها، باش تاخذوا تمايا دي كور وقراو فيه المسرح هكذا، على ان شاء الله لما تكبروا تشدوا الباك وتدخلوا لي زاداك الا كنتو ديك الساعه باغيين. الوغ فوالا، نتمنى نكون جاوبتكم على كاع الاسئله ديالكم اللي كنتو باغيين تعرفوا، نكونوا هاد الفيديوهات هادو اللي درت لكم فادوكم، سواء لي بارت 1 ولا 2 ولا هذه الثالثه، تكون فيها افاده لكم ونكونوا عرفتوا اي حاجه كنتو باغيين تعرفوا على لي زاداك. وبغيت نقول لكم حاجه اخرى، الوغ انا كنت درت الصراحه في الاول حيت لاشين يوتيوب على ود بزاف قالوا لي بغينا نعرفوا على لي زاداك ودير لنا شي فيديو في يوتيوب هكذا يبقى عندنا لي ستوري غيمشيو لينا في انستغرام. دابا زدت لكم على كلشي ما كيخص لي زاداك. ما عرفتش واش تبغيو ما نبقى ندير لكم دي فيديو في يوتيوب، لكن نتوما قولوا لي شنو النوع ديال لي فيديو اللي تبغوني مازال ندير هكذا، نعرف انا شنو ندير. وصافي عطوني دي بروبوزيسيون في لي كومونتير وشنو كاين ورايكم ولا ارائكم هكذا نعرف. وميرسي حيت كملتوا الفيديو حتى الاخر، تهلاو في راسكم، ومع دابا العيد قرب بغيت نقول لكم عيد مبارك سعيد ويدخل لكم الصحه والسلامه وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. وما تاكلش اللحم بزاف، اللحم راه مضر بالصحه، اللحوم الحمراء ما مزياناش بزاف راه كتغلط، كونوا تكيسوا. تهلاو في راسكم. الوغ فوالا، جيسبر نكون فتكم في هذا الفيديو هادي وجاوبتكم على كاع الاسئله اللي كنتو باغيين تعرفوا. شفات ليا الهضره.